بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. سورة الطور سورة مكية. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بخمس أيمان، أقسام يقسم بها الرب سبحانه وتعالى. جامع هذه الأيمان أمور عظيمة من خلق الله تبارك وتعالى ومن شأنه وأمره جل وعلا، يقسم الله تبارك وتعالى بها بهذه الأمور العظيمة على أمر عظيم، وهو أن عذابه سبحانه وتعالى واقع. قال جل وعلا: والطور. قسم، يقسم الله تبارك وتعالى بالطور. الطور هو الجبل في لغة العرب، وقيل الجبل الأجرد الذي ليس عليه نبات يسمى طور. والطور بالألف واللام هنا قال بعض أهل العلم بأنه طور سيناء الذي خاطب الله تبارك وتعالى وكلم موسى عنده، فلشرفه على الجبال، وأنه كان الموضع الذي سمع موسى فيه كلام الله تبارك وتعالى وكلمه الله عنده، كما قال جل وعلا: وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. فيكون إقسام الله تبارك وتعالى بهذا الجبل الذي شرف على كل جبال الأرض، بأن نادى الله تبارك وتعالى عبده موسى وحمله رسالته إلى فرعون ولخلاص بني إسرائيل في هذا المكان، فتكون بقعة الطاهرة المباركة يقسم الله تبارك وتعالى بها. والطور. ثم قال جل وعلا: وكتاب مسطور. كتاب مسطور. الكتاب المسطور قيل إنه اللوح المحفوظ الذي سطر الله تبارك وتعالى فيه مقادير كل شيء، وهذا أمر عظيم. كتاب الله تبارك وتعالى يكتب فيه مقادير الخلق كله. قبل أن يخلق الله تبارك وتعالى السماوات والأرض قال للقلم اكتب، قال وما أكتب؟ قال اكتب ما سيكون إلى يوم القيامة. فكل ما هو كائن، كل ما كان وكل ما هو كائن إلى يوم القيامة سطره الله تبارك وتعالى. وهذا الكتاب ما في ذرة من خلق الله تبارك وتعالى إلا وهي موجودة فيه، مكتوبة فيه. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فهذا الكتاب المبين قد سطر الله تبارك وتعالى فيه مقادير كل شيء. وعندنا أم الكتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده عند الله تبارك وتعالى أم الكتاب، أم كل الكتب بعد ذلك التي تتفرع منه كتب المقادير. هذا الكتاب اللوح المحفوظ سطر الله تبارك وتعالى فيه مقادير كل شيء. وكتاب مسطور، فكل شيء مدون مكتوب. في رق من هذا الوجه الأول. والوجه الثاني أنه الكتاب المسطور
كتاب أعمال كل إنسان، فإن كل إنسان خلقه الله تبارك وتعالى قد سطر الله تبارك وتعالى أعماله في كتاب خاص له، ويقال له يوم القيامة اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ويقول الظالمون عندما يروا كتبهم قالوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. فهذه الصحف التي تتطاير يوم القيامة، فآخذ بيمينه وآخذ بشماله، هذا كل إنسان يعطى كتابه. المؤمن كتابه يأخذ كتابه بيمينه، والكافر والمنافق يأتيه كتابه بشماله من خلف ظهره عياذا بالله. فإقسام الله تبارك وتعالى بهذه الكتاب، جنس هذا الكتاب بهذه الكتب، أنه كتاب مسطور، كتاب أعمال كل إنسان، والذي سطرت فيه كل أعماله وأقواله، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فهذا كتاب الأعمال، كتاب الأعمال كتاب مسطور. قال جل وعلا في رق منشور، أن هذا الكتاب المسطور في رق. الرق الورق الذي يرقق حتى يكتب عليه. منشور يعني المنشور غير الذي طبقت صفحاته بعضها على بعض، أنه مفتوح. ويوم القيامة يعني يفتح كتاب كل إنسان ويقال له كما قال تبارك وتعالى ويوم يلقى كتابه منشورا يقال له اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. يلقاه يعني يتلقاه منشورا مفتوح. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فكل إنسان يوم القيامة يأخذ كتابه منشور، أي أنه فتحت صفحاته وليس مغلق ومختوم ومقفل، وإنما كتاب منشور في رق منشور يلقاه كل إنسان لأعماله. ثم أقسم سبحانه وتعالى قسم اللي هو القسم الثالث، قال والبيت المعمور. البيت المعمور قيل إنه القسم هنا يقسم الله تبارك وتعالى ببيت السماء الذي هو في السماء السابعة، والذي رآه النبي صلى الله عليه وسلم عندما عرج به إلى السماء. قال ثم رفع لي البيت المعمور يدخله كل يوم 70,000 ملك، ثم إذا خرجوا لا يعودون إليه، يعني بقية ما عليهم بقية دهرهم. فهذا معمور يعني صلاة الملائكة فيه أبدا، كل يوم 70,000 ملك يدخلون يصلون فيه، يعني صلاتهم، ثم لا يعودون، بس هذا اليوم فقط، ثم لا يعودون به فيه بعد ذلك. هذا من كثرة الملائكة التي تدخله، فهو معمور أبدا على مدى السنين والأعوام. أعمره الله تبارك وتعالى بصلاة الملائكة رب تبارك وتعالى في السماء. فهذا البيت المعمور. وقيل إنه البيت المعمور المسجد الحرام بمكة، فإنه بيت عمره الله تبارك وتعالى وأعمره بكثرة الآتين إليه من المعتمرين والحجاج والطائفين والساعين، وجعله الله تبارك وتعالى بيتا معمورا كذلك على يعني مدى الليل والنهار والسنين، منذ أن قام إبراهيم بناه إبراهيم وإسماعيل، وأمره الله تبارك وتعالى أن يؤذن في الناس بالحج. قال وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ويظل هذا البيت يأتيه يعني أهل الإيمان إلى أن يشاء الله تبارك وتعالى رفعه من الأرض. فيقسم الله تبارك وتعالى إقسام الله تبارك وتعالى بهذا البيت، وهو بيت معمور يعني عباد الله تبارك وتعالى الصالحين الذين يعمرونه بالصلاة وبالطواف وبالذكر وبالدعاء. والبيت المعمور. والسقف المرفوع. قيل السقف المرفوع السماء،
كما قال تبارك وتعالى: وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. خلق الله تبارك وتعالى السماء سقف، يعني لهذه الأرض وما لما تحت السماء من النجوم ومن الأرض، وهو سقف محفوظ حفظه الله تبارك وتعالى من مردة الشياطين الذين يحاولون أن يتسمعوا إلى الملأ الأعلى، فهو محفوظ من الشياطين. والسقف المرفوع، رفع الله تبارك وتعالى بناء السماء رفع من حيث العلو ورفع من حيث المتانة والقوة، يقسم الله تبارك وتعالى بهذا. والبحر المسجور، قيل البحر المسجور بحر الدنيا، مسجورة أي المملوء بالماء، وقيل المسجور أي بالنار، من سجرت النار بمعنى أشعلتها، وذلك أنه يوم القيامة تشتعل هذه البحار نارا، كما قال تبارك وتعالى: وإذا البحار سجرت، اشتعلت نارا. وفي الآية الأخرى: وإذا البحار فجرت بالنيران، أو فجرت بعضها على بعض، دخل ماؤها بعضها بعض. وهذا عندما ترفع الأرض وتدك دكة واحدة، فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة، تفجر هذه البحار وتسجر، أي أنها تشتعل نارا. والبحر المسجور، هذا إقسام بهذه الأمور العظيمة والمخلوقات العظيمة، إما لشرفها لكلام الله عز وجل عندها كالطور، وكذلك الكتاب الذي كتب فيه كل مقادير الخلق، أو الكتاب الذي كتبت فيه الملائكة وسجلت فيه كل أعمال العباد، ما في عبد من العباد إلا وسجلت أعماله. والبيت المعمور، والسقف المرفوع، والبحر المسجور. قال جل وعلا: إن عذاب ربك لواقع. هذا المقسم عليه يقسم الله تبارك وتعالى على هذا ويؤكده ويقول: إن عذاب ربك لواقع. وكون عذاب مضاف إلى الرب سبحانه وتعالى، ربك يا محمد، إذن عذاب عظيم، لأن هذا عذاب الله تبارك وتعالى، والله لا يستطيع أحد أن يعذب كما يعذب الله تبارك وتعالى، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. إن عذاب ربك، إضافة هذا العذاب إلى الله تبارك وتعالى، هذا دليل على أنه شديد عظيم جدا. لواقع، بالتأكيد أنه واقع لا بد أن يكون لا محالة. فالله يقسم على وقوع هذا العذاب بهذه الأقسام العظيمة، ويبين عظم العذاب بإضافته إلى نفسه سبحانه وتعالى: إن عذاب ربك لواقع. ثم قال جل وعلا: ما له من دافع. لن يستطيع أحد أن يدفع هذا العذاب، دافع يدفعه ويمنع مجيئه ويمنع حدوثه. ما له من دافع بأي صورة من صور المنع، لا يتخيل ولا يتصور. الله تبارك وتعالى يقسم أنه سيقع وأنه ليس له دافع يدفع. ثم بين الله تبارك وتعالى متى يكون هذا العذاب، قال: يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين. وقوع هذا العذاب وكينونته يوم تمور السماء مورا. تمور، تتحرك وتدور بشدة، هذه السماء الثابتة المستقرة، وإنما تمور بمعنى أنها تتزلزل وتتحرك وتلتف في كل مكان بشدة. يوم تمور السماء مورا، حركة شديدة مختلطة. وتسير الجبال سيرا، هذه الجبال الراسية على الأرض تسير سيرا حقيقيا. وقد أخبر سبحانه وتعالى في مراحل سيرها هذا من أنها أولا تنسف. يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. أنها تنسف، ثم إذا نسفت تكون كالكثيب المهيل، تتحول من هذه الصخور الصلبة المتماسكة، تتحول كالكثيب، كثيب الرمل المهيل الذي تهيل
جزيئاته بعضها على بعض، الرمل الذي يسيل يعني كما يسيل الشيب على بعض. ثم بعد ذلك بعد هذا تكون كالعهن المنفوش، مثل الصوف المنفوش، بعد أن ذراتها كذلك تتفتت حتى تصبح كالعهن المنفوش، يعني كالصوف الذي تباعدت، يعني نفشت، تباعدت خيوطه بعضها عن بعض. ثم بعد ذلك تأتي الرياح التي تذروها، ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تعملون، على القول الثاني في تفسير هذا من أنها تسير بعد ذلك كما تسير السحاب. فتأتي الرياح تذروها بعد ذلك وتذر الأرض قاعا صفصفا. قال جل وعلا وتسير الجبال سيرا، تسير على هذا النحو بعد أن تنسف وتفتت وتصل كالعهن المنفوش، ثم يذروها الله تبارك وتعالى حيث شاء. إذن هذا الكون المشاهد هذا من البحر الذي يسجر نارا، والجبال التي تنسف وتذهب، وهذا الحال كله الذي يتغير. فهذا قال جل وعلا بعد ذلك فويل يومئذ للمكذبين. الويل كلمة تهديد تحمل كل أنواع يعني العقوبات، فهذا تهديد بكل أنواع من العقوبة التي يعني يتوعد الله تبارك وتعالى فيها أهل معصيته: النار، العذاب، المطارق، الحيات، العقارب، كل ما هو من تهاويل يعني وعيد الله تبارك وتعالى. فويل يومئذ للمكذبين، تهديد عظيم لهم بأنواع العذاب الذي سيكون في هذا اليوم العصيب العظيم. فويل يومئذ للمكذبين، المكذبين بهذا اليوم. يعني هذا يوم الله تبارك وتعالى يخبر به على هذا النحو إخبار، ثم يقسم هذه الأقسام على أنه واقع لا محالة، ويأتي بعد ذلك من يكذبه ويرفضه ويقول لن يكون. فانظر يعني أين الكافر من هذه الحقائق، بعيد جدا، كأنه ينادى من مكان بعيد، والحال أن الله خالق هذا الكون يقسم بهذه الأقسام ويؤكد هذا ويخبر بأن عذابه واقع لا محالة وأنه ليس له من دافع. لكن الكافر عايش سادر غافل ومكذب بهذا، يأتي هذا ويكذبه. قال جل وعلا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. هذه حياتهم وهذا حالهم. وصف لهؤلاء المكذبين قال جل وعلا الذين هم في خوض. الخوض أصله هو الدخول، أصل الخوض الدخول في لجة الماء، ومنه كل دخول في أمر لا يعرف الإنسان يعني حدوده ولا يعني قواعده ولا مبادئه ولا نهايته. خوض يعني أنهم يتكلمون يعني في أمور البعث والنشور وأمور الدين وأمور النبي صلى الله عليه وسلم، ويعني أمر هذا بجهالة يخوضون في هذا. يلعبون يعني هم في لهوهم، الحياة كلها لعب. أي عمل يعملونه مع تركهم هذا الأمر العظيم يصبح لعب، يصبح كأنه هو لعب مهما كان. لو كان يبني أو يعالج أي أمر من الأمور، يأكل يشرب يصنع يتقن عملا ما، لكنه ترك هذا الأمر، ترك يوم القيامة والذي يكون في هذا ونسيه. إذن كل هذا لعب. إذن كل هذا الذي يعني قد أشغل نفسه به لعب، كما قال تبارك وتعالى إنما الحياة الدنيا لاعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فهذا الذي ينسى الآخرة بما فيها من هذا الوعيد الشديد للمكذبين وما فيها من الوعد الصادق للمؤمنين، وقاعد يلهو بهذه الدنيا ويعمل فيها مهما عمل، كل الذي يعمله فيه
يبقى لاعب، يبقى لاعب فقط. الذين هم في خوض يلعبون، يخوضون في أمور، يعني في أمر هذا الدين، وهم لاهون لاعبون بلعبهم في هذه الدنيا. قال جل وعلا: يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هؤلاء المشغولون بهذه التفاهات في هذه الدنيا والتي انشغلوا بها وخاضوا في علم الآخرة خوض ولعبوا في الدنيا بما شاءوا، هذا حالهم التي ستكون عليها حالهم يوم القيامة. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. الدع هو الدفع والدز بشدة، وقيل الدع يكون عندما يكون قد أوثقت يداه إلى عنقه وسلسل، ويدع بمعنى أنه يدفع على وجهه عياذا بالله إلى النار. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، يعني يدزون فيها ويدفعون فيها دفعا قويا إلى النار عياذا بالله، فيكون هذه صورة إدخالهم إلى الجحيم. هذه النار التي كنتم بها تكذبون، يعني يقال لهم هذه النار التي كنتم بها تكذبون في الدنيا، كنتم في الدنيا تكذبون بها وتقولون لن يكون لا بعث ولا نشور ولا جزاء ولا حساب، ولا أن هذه النار ليست موجودة، فيقول لهم هذه النار، هذه النار التي كنتم بها تكذبون. ثم يبكتون ويقرعون، فيقال لهم أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفسحر هذا، الآن النار التي أمامكم الآن سحر كما كنتم تقولون عن القرآن وعن الرسول أنه ساحر وأنه سحركم بكلامه. هل هذا سحر الآن؟ هل هذا المشاهد الذي تشاهدونه وأنتم تدفعون إلى النار هذا الدفع أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أم أنتم لا تبصرون ما أمامكم الآن، والحال أنهم في الآخرة يعني بصرهم في أتمه وسمعهم في أتمه، كما قال جل وعلا: أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. أيضا في الوجه الثاني لهذه الآية أن أفسحر هذا الدين المقدم لكم القرآن أم أنتم لا تبصرون، أم لا بصر لكم حتى تبصروا هذا، يعني أن هذا حق، يعني أن هذا حق. الله تبارك وتعالى يخاطبكم ويقسم لكم سبحانه وتعالى وهو غني عن القسم، يعني مجرد إخباره سبحانه وتعالى يكفي لكل من عنده يعني عقل وكل من عنده إيمان وتصديق، يكفي أن الله تبارك وتعالى يخبره بما يخبر به. ليس الله تبارك وتعالى يعني في حاجة إلى أن يقسم ليؤكد يعني كلامه سبحانه وتعالى، ولكنه أقسم كذلك ليكون هذا لا حتى لا يترك لشاك شك. فيقال لهم أفسحر هذا الكلام من الله تبارك وتعالى، هذا السحر، هذا كلام الله عز وجل الذي يأتيكم، هل هذا سحر أم أنتم لا تبصرون، أم لا بصر عندكم تبصرون هذا النبي وهذا القرآن وهذا الدين؟ ثم يقال لهم اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. اصلوها، ادخلوها، وصليهم بها بمعنى أنه شوهم بها، يعني اشتووا بها واحترقوا بها. فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. الصبر أولا، ما في صبر على النار، لا جلد لأحد أن يصبر على النار بمعنى أنه يحبس نفسه عليها ولا يظهر الشكوى ولا يظهر الصراخ، هذا أمر مستحيل. النار لا يصبر عليها. ممكن يصبر الإنسان على مشقة من المشقات فيحبس نفسه عليها فيصبر فلا يظهر يعني التذمر والتضجر ويحبس نفسه على المكروه، لكن النار لا يصبر عليه. لا يمكن لأحد أن يعذب بالنار ويبقى بلا جزع وبلا صراخ وبلا عويل وبلا بل فاصبروا، يعني حاولوا احبسوا أنفسكم على يعني
بالشدة التي فيها، أو لا تصبروا بالصراخ وبالعويل وبالدعاء على أنفسكم بالهلاك والثبور، فيقال لهم لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا سواء عليكم. يعني سواء حبستم أنفسكم على يعني الآلام ولم تظهروا الشكوى، أو أظهرتم الشكوى بكل أنواع الإظهار، سواء. لن يغير هذا الأمر من يعني تخفيف العذاب عنكم أو إزالته، بل ما أنتم فيه. اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. يعني عقوبتكم عند الله تبارك وتعالى ماضية، لن يخفف عنكم العذاب، لن يقال لكم والله إذا صبرتم وحبستم النفس عن مكروه وصبرتم على هذا فإنه سيخفف عنكم العذاب إذا لم تظهروا الشكوى، أو إذا أظهرتم الشكوى وبكيتم وصرختم وفعلتم أنه سيستجاب لاستغاثتكم. لا، بل هذا وهذا، صبركم على النار وجزعكم منها وصراخكم منها سواء، كما قال تبارك وتعالى: وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا دعوا هنالك ثبورا، يقال لهم لا تدعوا اليوم ثبورا واحد وادعوا ثبورا كثيرا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا، الثبور الهلاك، يعني لا تدعوا على أنفسكم بالهلاك مرة واحدة وادعوا ثبورا كثيرا، يعني ما في فائدة، يعني ما في فائدة، لا فائدة من وراء صراخكم وعويلكم. اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. الأمر هذا وهذا الاثنين مثل بعض، ما لن يكون هناك استجابة لا لصبركم ولا لعويلكم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. إنما بالحصر الجزاء الذي أنتم فيه الآن، إنما هذا الجزاء تجزون بما كنتم تعملون، يعني بعملكم الذي عملتموه في الدنيا. وعملهم الذي عملوه في الدنيا هو التكذيب، هو تكذيب الله تبارك وتعالى وتكذيب الأنبياء ورد هذا الكلام والاستهزاء به والظن أنه لن يكون شيء، والشرك بالله تبارك وتعالى. فأعمالهم القبيحة العظيمة في ردهم كلام الله تبارك وتعالى وتكذيبه وإصرارهم على الشرك وتركهم يعني التوحيد، هذا خلاص، هذا فإذا هذا جزاؤكم. فهذا الذي أنتم فيه الآن من هذه العقوبة الشديدة إنما هي جزاء أعمالكم. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى عقوبة هؤلاء المجرمين المكذبين لهذا، قال عرض سبحانه وتعالى الصفحة المقابلة لهم، وهم الذين قدروا هذا اليوم، صدقوا كلام ربهم تبارك وتعالى، علموا أنهم ملاقوه، علموا بهذا العذاب واستعدوا له. قال جل وعلا: إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. شرع الله تبارك وتعالى بعد ذلك في بيان هذا النعيم المقيم لهؤلاء عباد الله تبارك وتعالى المتقين، وهم الذين خافوه واستعدوا لهذا اليوم، هذا اليوم العظيم الذي يقسم الله تبارك وتعالى عليه بهذه الأقسام وأنه كائن لا محالة وأن عذاب الكفار فيه واقع لا محالة. سنأتي إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.